النهارده قضية الفوز على فرنسا قبل مباراة كرواتيا. لازم العالم كله يعرف ازاي اقصوا المغرب امام فرنسا. الفيديو اللي انتوا هتشوفوه ده اتسرب بعد ما ضغطنا، لان في اسرار كبيرة وان شاء الله هتظهر للعالم كله. زي ما انتوا عينيكوا اللي هتاكلها الدود هتشوف وتسمع. حكام الفار في مباراة المغرب وفرنسا بعد المباراة بيتخانقوا مع بعض. حكم الفار البرازيلي مع الكندي، ومش راضي اللي حصل في مباراة المغرب في واقعة سفيان. احنا مش بنناشد وخلاص، ولا انا طالع اعمل وهم على الشعب المغربي واقول اعادة المباراة او اقصاء فرنسا او كاس العالم يرجع. لا، مفيش وهم ولا في تريقة ولا هندي مساحة لحد ان هو يضحك ويهزر تاني اعادة المباراة. لا، انا طالع بقول اول بداية لقضية النصر ورد الاعتبار. لازم نعرف العالم كله والوطن العربي ازاي خرجوا المغرب امام فرنسا وهي الاحق بكاس العالم، ودي قضية اقوى من كاس العالم. ما قدروش على المغرب امام بلجيكا وامام كندا وامام اسبانيا والبرتغال وفرنسا. قرروا اقصاء المغرب خارج الملعب. اتأكد من الفيديو وشوف وركز. احنا بننجح والاسرار بتخرج والفساد بيخرج، بس ارجوكوا انشروا، شيروا، عرفوا العالم خرجوا المغرب ازاي. وده شرف لينا. كاس العالم مش عايزينه، ده مجرد كاس معمول من شوية ذهب، لكن اللي عمله المغرب اقوى بكتير. لكن اللي وصل له المغرب احسن بكتير من كاس العالم. فخر لينا احنا العرب ان يخرجوا المغرب بالطريقة دي، بس احنا مش هنسيب حقنا. عشان كده انا بقول ده قضية النصر على فرنسا. الحكم المكسيكي الفاسد راموس اللي مرضيش يرجع للفار، اللي في اكتر من واقعة واكتر من ضربة جزاء، اللي كان متطوع مع فرنسا، لازم يتعاقب. انفنتينو اللي كان قاعد مع رئيس فرنسا ايمانويل، لازم يبقى فيه تحقيق ولازم الكل يعرف الفساد. رئيس قطر اللي ما جاش ليه؟ وكانوا عارفين من مؤامرة. هنضغط لحد ما الاسرار تخرج، هنضغط لحد ما الفساد يظهر للعالم كله ويعرفوا ان هم مش عايزين العرب يكسبوا كاس العالم ولا يوصلوا ولا ينجحوا. دي قضية اهم من كاس العالم، دي قضية دول، قضية شرف، قضية دين. ما تسكتوش ونشدوا واتكلموا. المغرب شرفتنا، خلتنا فخورين طول عمرنا. اوعوا تفتكروا ان انا زعلان، ده انا من جوايا مبسوط. مش قادر عليا في الكورة، مش قادر عليا في الرياضة، فبتلعب بالفساد وبالفلوس وبالسياسة. كلينا رئيس اتحاد التحكيم في الفيفا طلع منهار وقال ده حكم لا يصلح انه يكون في كاس العالم. ازاي الاخطاء دي موجودة في نصف نهائي؟ انا مش بكلمك على ماتش ودي ولا بكلمك على بطولة عربية او كاس او سوبر، ده انا بكلمك في كاس عالم في نصف نهائي ما بتتحسبش ضربتين جزاء وكل المؤامرات دي وساكت ومش عايز تتكلم. لا، هفضل اناشد وهفضل اعلي صوتي لحد ما العالم كله والصحف والجرايد تتكلم وتقول المغرب تستحق كاس العالم رغم الفساد الكروي. النهارده في المدرجات، النهارده في التلفزيون، كل المشجعين، كل حد مغربي وعربي تناشد وتقول الظلم اللي تعرضنا ليه هو اللي خرجنا من كاس العالم. المغرب ما لعبتش وحش،
المغرب عملت احسن مبارياتها في كاس العالم. محدش من الارجنتين وفرنسا قدروا يكسبوا كل المباريات دي. فرنسا خسرت من تونس، الارجنتين خسرت من السعوديه، المغرب الوحيده اللي ما خسرتش، المغرب الوحيده اللي ما دخلش فيها هدف. احسن دفاع، احسن حارس مرمى، احسن خط نص، احسن مهاجم. دي الحقيقه اللي لازم كلنا نعرفها. النهارده بدايه القضيه، وانا بتمنى من كل الشعب المغربي انه يشير الفيديو ده ويفضحهم ونعرف العالم كله ان منتخب المغرب هو بطل كأس العالم الحقيقي، واحنا عارفين ده، بس مش هنسكت على حقنا لحد ما العالم كله يعرف. انا بشكر المملكة المغربية اللي ابتدت تتكلم وتنزل قرارات رسمية بعد اللي احنا عملناه، وبتناشد الفيفا على الظلم اللي حصل. مش هنسكت، وصدقوني المغاربة والشعب المغربي ومعاهم العرب قوة كبيرة مش هيسيبوا حقهم، وبكرة تفتكروا كلامي. انتظروني بعد مباراة كرواتيا والمغرب. سلام عليكم.